احساس اطلاقا. هو فنان جدا والاجواء الفنيه دي بتستهويه جدا، وهو اجتماعي جدا كمان اكتر مني. فالناس كانوا بيحبوه يحتفلوا بوجوده، وكل الناس هو كانت فنان لطيفة. بيحب التمثيل ولا فنان بقى رسم هو ولا؟ فنان في كل حاجه، حتى الحاجات اللي مش موجوده عندي، يعني الحمد لله ربنا مبارك له في كل المواهب. بيرسم حلو جدا، انا ماليش خالص في الرسم. بيغني حلو، بيعمل مزيكا، بيكتب شعر عربي وانجليش، بيكتب حلو، بيمثل، بيغني، بيرقص، كل حاجه ما شاء الله. ما شاء الله، ربنا يخليهولك. طب انت ممكن يعني واضح ان انت متشجعه ان انت تخليه يخوض التجربه. والله يعني مش عايزه برضو احطه في فريم معين، يعني انت مش عاوزاه يعمل ده وهو طفل، حتى لو عمله ما يعملوش وهو طفل. بالظبط، يعني هو يعمله بس دلوقتي كده فور فان، لكن ما يبقاش مهنه وما يبقاش بروفيشن وما يبقاش كارير. لانه كل الاطفال اللي بيتحطوا في الكارير ده بيحصل لهم حاجات مش كويسه، لانه النجوميه فتنه برضو. يعني هي اصلا يعني النجوميه صعب التعامل معاها مع الكبار، يعني حتى الكبار شخص ادلت وناضج وفاهم الحياه، النجوميه بتبقى ساحره وبتخلي الواحد يبقى مفتون. يعني كل الناس بتسقف لك، وكل الناس، كل الابواب مفتوحه لك، وفي ايديك بتجري الفلوس، وده دايما بيؤدي لنتيجه مش كويسه، خاصه لما يبقى في سن صغير. كل التشايلد ستارز حتى في امريكا اغلبهم صحيح. دخلوا الريهاب وحياته باظت صحيح. يعني ماكالي كالكن في هوم الون كسر الدنيا والعالم كله، والولد بعد كده يعني مجرد ما انتهت المجموعه الجزئين اللي عملهم انتهى تماما يعني، وحياته نفسها صحيح. ولينسي لوهن وامثله كتير صحيح. يعني اللي بيبداوا صغيرين بيبقوا سوبر دول. يعني حصلت لي فتنه النجوميه نوران؟ الحمد لله ما حصلتليش، بس كانت على وشك انها تحصل لي، ربنا رحمني منها برحمته، يعني مش ماليش فضل. ايه اللي كان هيحصل لك وفوقتي، يعني لقيتي ان انت داخله في الطريق مش بتاعك؟ اعترفي، الانكار مش هينفعك، انت شاربه شاي بلبن ويعني مؤهله للاعترافات. لا، بعد الحاج متولي فعلا كان في يعني الدنيا كلها فاتحه الابواب، سفريات بره مصر في دول مختلفه، برامج من كل قنوات الدنيا، كل المسلسلات بعتوا لي وجالي ادوار كتير، واشتغلت كتير جدا لحد ما انا نفسي تعبت واستهلكت، وبقيت حسيت ان حياتي بتتسرق مني. يعني ما عشتش مرحله الجامعه خالص، كنت بروح على الامتحانات اذاكر واخش. دي الحاج متولي كنت ساعتها في الجامعه؟ كنت في تانية كليه. تمام. فحسيت انه يعني حياتي بتتسرق مني، انا مش عارفه اعيش. فالحمد لله يعني ربنا دبرها برحمته بحكمته، يعني ما كانش ليا فضل فيها، بس الحمد لله ما دخلتش في الفتنه بتاعت النجوميه. يعني انت جالك ازاي الدور بتاع الحاج متولي؟ والله الاستاذ نور الشريف رحمه الله كان شافني في مسلسل كنت عملته قبلها، كان اسمه حضرة المحترم. ده كان قصه نجيب محفوظ، وكان بطوله الاستاذ اشرف عبد الباقي، وكانت اول حاجه يعملها مش كوميديه، وكان دور اكبر مني في السن، يعني كان دور واحده متخرجه وبتشتغل، وانا كنت ساعتها في ثانويه عامه لسه. وكانت روايه بتدور في احداث قديمه ايام الطرابيش والعصور القديمه، وهو لفت نظره انه انا كنت عارفه اعمل يعني الحمد لله ربنا خلاني اعرف اعمل الدور بطريقه مقنعه، مع انه كان باين عليا ان انا لسه صغيره في السن. فهو خدني من المسلسل